كان اجتماع جد هام مع النقابات اليوم في الاشكالية اللي كنعرفوها في ميدان ديال التعليم اليوم، ولكن اجتماع الحمد لله ايجابي، يعني كان فيه حوار اللي هو جاد وكانت واحد الجدية في العمل. الاخوان الممثلين ديال النقابات جابوا يعني المطالب ديالهم اللي هي مطالب اللي ناقشناها وتحاورنا فيها، واللي هي مطالب يعني مهمة اللي كتهم يعني الناس ديال القطاع ديال التربية الوطنية. هذه كانت مناسبة انه باش نتجاوبوا معها، ويمكن نعطيكم بعض يعني التوجهات اللي حنا قررنا باش غادي نمشيو فيها ان شاء الله. انه غادي يتم اولا التجميد ديال يعني النظام الاساسي ديال التعليم، باش ان شاء الله كذلك تكون فيه واحد امكانية ديال التحسين ديال الدخل ديال العام، يعني الموظفين والموظفات اللي موجودين في القطاع ديال التربية ديال التعليم. كانت نقطة يعني ثانية اللي هي حتى هي عندها الاهمية ديالها اللي تكلموا عليها الاخوان ديال الاقتطاعات. شرحنا الاخوان ديال النقابات بان الاقتطاعات مرت من واحد المرحلة اللي هي يعني ادارية، وصلت انه الاقتطاع كاين و les salaires غادي يخرجوا من هنا يومين، ويعني من الصعب انه بالنسبة لهذيك الشهور الاولى اللي كانت نرجعوا على هذه الاقتطاعات. ولكن اقترحنا عليهم انه يعني الاضرابات الكبيرة هي هذه اللي جات من بعد، اللي غادي تكون يعني في الشهر المقبل، انه يكون واحد الحوار ونقاش داخل يعني la commission اللي غادي يشتغلوا باش يحاولوا ان شاء الله نخفوا من هذا الشيء ولا نتجاوزوه في المستقبل. ثالثا غادي تكون ان شاء الله اللجنة وزارية كما قررنا اللي كيترأسها السي شكيب بن موسى، وغادي يكون معاه السيد وزير الشغل السي سكوري، وغيكون معاه السي القجع الوزير ديال يعني الميزانية، وغادي يتعاملوا معهم بعدد من الاجتماعات ان شاء الله باش نحاولوا نخدموا على هذاك التحسين ديال ان شاء الله التعديل ديال القانون الاساسي ونلقاو الحلول ديال جميع يعني المشاكل اللي هي مطروحة. وهذا الشيء اتخذنا فيه قرار انه ان شاء الله في حد اقصى على maximum limite انه 15 من يناير يعني ان شاء الله يكون التوافق بين الاطراف وتبدا التطبيق ديال هذا يعني التوجه وهذا النظام الجديد. اذا هذه كلها يعني افاق جد ايجابية اللي غادي نشتغلوا فيها واللي تم عليها الاتفاق مع النقابات، مع العلم انه الحكومة بالطبع قالت بانه غادي يكون اجتماع ابتداء من 15 من نهار الخميس ان شاء الله. نهار الخميس غادي يكون اجتماع مع اللجنة الوزارية باش يشتغلوا على اول يعني على هذا النظام الاساسي ويشتغلوا على هذه الامكانيات. وقلنا لهم بانه لازم يعني احنا طلبنا من النقابات، وهذا طلب ملح، انه لابد انه الى غادي نبداو نتناقشوا، غادي نبداو نتحاوروا، غادي نلقاو الحلول انه ولادنا ما يضيعوش، بان يعني الكل خصو يرجع للاقسام ديالو، لان دخلنا في واحد الديناميه ايجابية، وهذه الديناميه ايجابية خاصها تكون كذلك في الرجوع الى الاقسام. وشكرا لكم.